والحاجة ذي كي ما تمنش بها تخليك تطيح في ال piège نتاع ال comparaison. D'ailleurs الحكاية ذي تبدا من اللي انت صغير. معناها في برشا عائلات يجي البو ولا الام يحطوا pression على ولدهم، مش عمل ولد فلان، مش عمل ولد فلتان، وقداش جاب وانت قداش جبت، اللي هي حاجة غلطه على الاخر. مانيش فرد ثنيه ومانيش فرد عبد، وهذاك علاش كل واحد عنده بصمته وكل واحد عنده صوته وكل واحد. Donc الحاجة هذيا لازم الناس الكل تعرفها. الناس الكل لازم تعرف انه ما لازمناش نقارنوا بعضنا. ما تقارنش هذا خير من هذا وشكون خير وخايب شكون خير. علاش ما نقولوش هذو مزوز باهيين؟ تو كي يجي واحد يقارن كريستيانو ميسي، علاش شكون خير كريستيانو ميسي؟ ما هو انت تو عندك الزهر خلطت عليهم تتفرج فيهم الزوز، الزوز باهيين، الزوز باهيين. وانا عندي زهر اللي خلطت على génération فيها ميسي وكريستيانو يلعبوا مع بعضهم. هكا نشوف الدنيا، هكا نشوف الدنيا ورديه.